بيت معروض للبيع، اللي يريده خلي يراسلني خاص وادز له رقم الولد. البيت هذا بيت معروض للبيع، قالوا لي علي نشره اني بلكي الله يجي شراي. للعلم البيت قريب علينا، اللي يريده خلي يتواصل وياي خاص ويتدلل. حسابي الانستا هذا باستقبال خارجي، مو داخل البيت تدخل، لا، الباب مال استقبال خارجي. هاي الصالة 7 متر ب5 متر، بالاضافة الى هول، الهول 9 متر ب5 متر. بيت كلش مرتب وحلو. هاي الصحيات مالته. هذا المطبخ 4.5 ب3.5. هاي الحديقة مالت البيت. هاي غرفة النوم، طول 5 ب3.5. هاي غرفة النوم الثانية هم 5 ب3.5 متر. موقعه على الشارع. حاليا الخدمات زينة، الشوارع نظيفة ومبلطة وحلوة، مجاري، البيت جاهز من كل شيء، تعال واقعد بيه. مساحته 200 متر.